الهدف المبكر وفرضوا الخصم ايضا، لانه خصم قوي، خصم اكيد انه ردة فعله كانت قويه، وكان لازم اننا نبقاو في ذاك le bloc المنخفض ديالنا ونجيريو المساحات في نصف الملعب ونخليو شوية الامتلاك للخصم. خلق لنا متاعب كبيرة ولكن كنا solides. فهذه ظروف ديال المباريات، وعامل ديال الخصم هو عامل مؤثر، ماشي مسالة بغيتي ولا ما بغيتيش. في بعض المرات يعني كنا نتمناو اننا نكونوا اعلى، اننا نستحوذوا على الكره، ولكن هذه ظروف مباراة ومرات بهذا الشكل هذا اللي شفنا. اكيد ان الفوز الثاني غيخلينا نرتاحوا نوعا ما، حاولوا نسيروا ايضا المجهود البدني ديال اللاعبين، حاولوا نريحوا الركائز ديال الفريق اللي لعبوا مباراتين في 3 ايام. فصحيح انه التاهل شيء مهم، خصوصا في هذا النظام البطولة اللي تتلعب مباريات كثيرة.